بدر الدين سوياد، ما كنتش متخوفين انتم راكم في مرتبه مقلقة شوية في ال D2 من لعبه الكواليس، D1 plutôt، يعني كنت تلعبوا على البقاء في ال D1 plutôt، سامحني. هل ما كنتش خايفين من لعبه الكواليس شوية، خاصة مع نهاية كل موسم مرحلة العودة نسمعوا à droite à gauche، sinon c'est لا، الشيء هذا ما نتمناوهش يصرى. ان شاء الله، ان شاء الله. وحنا دوكا رانا la phase اللي كانت صعيبة على الفريق راهي مورانا، دوكا ما راحش نخمو فيها ولا نسيناها. الحمد لله، ال stage هذا اللي درناه و les résultats هذوما اللي درناهم، les derniers résultats اللي درناهم، راح يخلونا باش ندخلوا ان شاء الله في البطولة بقوة باش نعاودوا نوليو. يعني تريدون نسيان مرحلة الذهاب تماما؟ bien sûr، bien sûr. والتفكير من الان في مرحلة العودة. بصراحه، ماكش تتصور انه شبيبة القبائل تسقط القسم الثاني؟ مستحيل. مستحيل. non. يعني ما تخطر même pas على بالك؟ لا لا، ما تجيش كاع في البال، و même les joueurs، انا بصفتي نهضر. كقائد للفريق، نعم. ما يجينا كاع في ريساننا هذه شبيبة القبائل تكون في الدرجة الثانية. الدرجة الثانيه، ما مستحيل. مستحيل.